مواطن جزائري يمدح رئيس الجمهورية في قصيدة وهو خطيب نجي: جزائر يا حبي الأبدي، ويا موطن الأحرار شعبك أبي، وفقت إلى كل خير أزلي لما أقبل تبون هذا الرجل الزكي. يا من ذلل الصعاب والعقبات القوي، فهو وتد وسلاح العلم الجلي. بالعلم تنهض الأم الرقي، وبالجهل يسود الظلم القهري. فيا رئيسنا وقائدنا الرباني، أعد زمام الحكم بنظامك الجدي. وكل الضعفاء خير وعوني، وعلى الظلام سيف مهندي. عبد المجيد أنت المجد الجدي، وخلفك شعب وجند لك طوعي. رأينا قبسا من نور زهري لما أقبل تبون هذا الرجل الزكي. فهو من طينة طيبة ومعدنه ذهبي. هذه نفحات ورث نطر ورقي. إلى من رأى فيك النبلة والأبوة، وأحبك حبا جنوني بصورة الوالد رحمه الله. يا عبد المجيد أنت العزيز بين شعبك، أيقظت الضمير بحلمك ودهائك. أتمثلك صلاح الدين على أعدائك، وعبد القادر في بطولتك وشهامتك. نصرت الشعب فالشعب خطبك، وها هي الجزائر واقفة برجال مثلك. صانك الله يا أسد الجزائر في صولتك، ونبتهل إلى الله أن يصلح بطانتك. دم الشهداء ماض في عروقك، والحكمة جرت على قولك وفعلك. نلت الرئاسة بلا عناء، وكأن الجزائريون والجزائر تطلبك. حفظك الله يا أسد الجزائر.